السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم دائما الحاج التركي، واليوم جبت لكم عرض يخص ملابس النساء كما عودناكم كل اسبوع الجديد والبضاعة الجديدة، وكما يقول لك الجديد يذوب الحديد. مرحبا بكم عندنا، رانا غير قدام لكم المقبرة. نبداو على بركة الله، بسم الله. كاين هاد البدعية هذه حاجة جديدة، اوه باينة بلي غادي تنباع، هذه طاحت في الارض. ها هي خويا تاع الريش، اخويا الريش والبواشيش، هذا هو اللي سلك هضروك في هذا البرد هذا. الحمص الحمص والريش والبواشيش. خوتي هذه 170 الف. ايوا 170 الف. les couleurs اللي فيها عندك، فيها مكليها وريهم les couleurs. ايوا les couleurs اخوتي، الريش والبواشيش، حمص حمص بالكرعين تاع العجل، الوالا ولا التوالا. ها 170 الف. الرخي خلع. ايوا عندنا هاد البدعية هادي تاع les strass 150 الف. tissu تاع سجيده خويا، هادي مالك normal تضرب الحجاب وتخرج برا. فيها ال grande taille هادي، واللي شفتوها عاود فيها ال grande taille تاع البواشيش، وهذه فيها ال grande taille عاود 150 الف هذا. وكاين تاع الخامسة، الخامسة جارتنا مسكينه الله يذكرها بخير، فكرتني بالخامسه. ها الخامسة يا خويا، هذه على العين، هذه anti-choc باش ما يضربوكش بعين. والله الا طاع كيديروا لك بعينيهم يعوقوك. هذه شحال تلي؟ 150 150. سما السعر هايل هذا النهار يا خويا. عبالك راهم الرجال راهم يعايروني، راهم يقولوا لي راك تهلا غير في النساء، راك تجيب لهم بضاعة غير الزينة، الصباط غير ليكس والبدعيه غير ليكس. اخويا ماشي كيما هكا، راني سامح في الرجال شوية بصح معليش، واحد الايامات ان شاء الله نتفكركم. صبروا معايا، السلعة راه عاد جاية من الشرق. ها هذه فيرساتشي كيما راكم تشوفوا les strass والصوالح وال dessin. قربتوا باش يشوفوا فيرساتشي، راهي brille. ايوا هذه brillant كاع، هذه 290 الف، وفيها ال grande taille، فيها les couleurs. وعندنا هاكا عاود كيف كيف ال même prix، هيا 290 الف، فيها les strass وال dessin. هذه مزوقه شغل وال tissu تاعها غليظ، حاجة تاع برد وهمية. 290 الف. قال لك الشان والهمه يجيب التعب والخدمة، ما يجيش بالرقاد. هذه هي. ها يا خويا شو البضاعة كي دايرة، 290 الف، الله يبارك ما شاء الله. ايوا دروك نقلعوا البيجاما تاع، نبداو ب l'enfant مساكين les enfants. بيجاما غوتشي تاع الزوز، الزوز مقلقين، سدوا الاطفال ومن بعد الكبار سهل الحال. ها هي خوتي 100 الف صومي، ها السروال تاعها حاجة مقطنه وكاع دافيه، tissu شباب فيه. ها ال couleur اللي فيها الزوج، ايوا ها هي خوتي، هادي صومي 100 الف، 1000 دينار جزائري. ها 100 الف. ايوا نخليو بيجاما غوتشي تاع، هادي ماشي غوتشي هادي خويا، هادي تاع صحة كبار. ها هي 120 الف، 120. ها الصورة باش يشوفوا les modèles اللي كاين. حل حل حلهم يشوف. ها يا ها سيدي نحلو بعد خويا souffrance باش راك تطوي هاد السلعة هادي كشفه بناقص. ها ال couleur كي داير تاعها 120 120 الف. peignoir لا يا ربي، هادو ما هضرناش عليهم، هادو جداد. هادي 220 تاع الورد، قطنا وقعدت البيجاما شغل تريكو سروال اللي كطويله، اللي كطويله تاعها. هادي 200 mille كيما راكم تشوفوا. وهذه 160 الف، هذه تاع iPhone، فيها التفاحة معدوده، راكم تشوفوا. Normalement كاين بدعية كيما هكا، جبتها ياك؟ لا، ما ولا ما بقاش. جبتش؟ ما كملت. بقاتش، كملت. كملت. الله غالب، داوها كاع. المهم عندنا كيما هكا ليكات وسروال. دروك ال peignoir اخويا هذا تاع المريش تاع القلمونه. ايوا خوتي، ها ال peignoir هذا شحال دار اخويا هذا؟ غير 160. كيش خويا مريقل كيما فيه القلمونه ولا 160 الف خوتي. ايوا مرحبا بكم، هذا غادي نقعد لابسها اخويا حامدين مريقل. مرحبا بكم خوتي، 160 الف، فيه les couleurs. شو ال couleur اللي فيه تاع كي داير عاود؟ غوتشي. غوتشي هذا عاود الحزامه وكاع. زيد ها هو الاحمر تاعه. الاحمر شباب اخويا بريقل. هذا يقد يلبسها حتى راجل في الدار هكا معاه في الدار، يلبسها normal، تخرج بها برا خطينا بالصحة. هادو 160 في les peignoirs. وهذه الشريف؟ 180. هذه grande taille، هذه فيها ال grande taille خويا، الله يبارك. هذه شحال؟ 6 XL؟ هذيك قد 2 XL. الله يبارك، هذه 180 في المال. مرحبا بكم عندنا، والحانوت تاعنا راه قدام l'école مقبره كيما نعت لكم. والفيديو اللي درته دروك هذا تاع l'info، هذا تاع حانوت تاع صاحبي، ماشي قش تاعي ولا حانوت تاعي ولا. هذا راه جاي قدامنا في دربنا، في درب واحد جاي. هي مرحبا بكم.